يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم فقد الطيور الحمام عندنا زوج صخار بيضات، وإن شاء الله بعد يومين أو 3 يفرخن. كذلك عندنا هنا زوج ثاني بعد يومين كذلك أو 3 يفرخن. وعندنا الفناجس. طبعا أنا اعذروني يعني مو هالقد بالتصوير، بس شوية شوية نتعلم. عندنا الفناجس إن شاء الله منه وغاد راح يبيضن. لا تبالون على الوسخ، ما فارغ حتى انظف ان شاء الله. على المحمية الجديدة تشوفون فد شي خرافي، شي جديد مختلف.